اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. ازيكم عاملين ايه؟ جايه لكم النهارده بوصفه المنين تحفه، مش هتاكلوه زيها في حياتكم، وكل اللي هيدوقها عندكم هيبقى عايز يعرف الطريقه. المنين او القراقيش بتاعتنا هي مقرمشه من بره وهشه جدا وبتدوب من جوه، سواها حلو جدا وتقدروا تشكلوها زي ما انتوا عايزين. انا هنا عملت اللي هو زي كعب الغزال، وعملت قراقيش كده بالعجوه، وكمان عملت قراقيش ساده. هي دي القراقيش الساده، كانت برضو دايبه وتحفه. وعلى فكره سوى القراقيش الساده غير سوى القراقيش اللي محشيه، دي سوى دي، وهقول لكم تسووها ازاي دلوقتي. يلا بقى نسمي الله ونبدا الفيديو بتاعنا. عندنا هنا كيلو دقيق، لازم الدقيق بتاعنا يكون نوع نضيف، وانا بحب قبل ما استخدم الدقيق في اي وصفه لازم انخله حتى لو كان معلب كده. هنحط على الدقيق بتاعنا معلقه كبيره بيكنج باودر، وهنحط 3 معالق سكر. السكر هيخليها حتى لو هي ساده تخليه طعمها مسكر وحلو جدا. وعندنا هنا بهارات كحك، هحط معلقه صغيره او ريحه كحك، وحطيت ربع معلقه صغيره من الملح. هنحضر بقى الخميره. حطيت هنا السوائل بتاعتنا كوبايه ميه ونص كوبايه لبن، وهحط شويه سكر صغيرين عشان الخميره تشتغل. حطيت كيس الخميره بتاعتنا وهنقلبهم كويس وهنسيبهم على جنب لحد ما الخميره ترفع معانا. عندنا الماده الدهنيه، انا حطيت كوبايه سمنه وكوبايه زيت ذره، وممكن تستخدمي كوبايتين سمنه عادي. ممكن بقى يتحط على البارد، اللي هي السمنه تكون سايحه بس مش متسخنه، ودي طبعا بتكون اصح واخف جدا. بس انا عندي سمسم ني مش محمص، فهحطه مع السمنه والزيت على النار علشان يتحمص. انا شلتها بقى من النار على طول، حطيتها على الدقيق. كان المفروض تساب تهدى شويه، بس انا اشتغلت على طول لاني كان معايا اطفال وكده وكانوا عاملين يزنوا، فكنت عايزه اخلص على طول. وطلعت حلوه جدا. انا اديتها تقليبه بالمعلقه بس لانها كانت سخنه شويه. وبعد كده بنبدا بقى نبس العجين. لازم نشرب الدقيق كله بالماده الدهنيه اللي احنا حطيناها، بنبس كويس جدا. عندنا بقى هنا الخميره كده الحمد لله هي شغاله كويس. بنعمل الخطوه دي في الخميره عشان نتاكد ان الخميره شغاله معانا كويس، وعلشان الوصفه كلها مش تبوظ معانا. انا هنا على فكره انا حطيت على الكيلو 3 معالق سمسم كبار. هنعجن بقى العجينه كويس جدا. العجينه هنا كانت طريه وريحتها جميله جدا وملمسها كان حلو. هنا كانت خلاص اتعجنت وخلصت. هبدأ بقى ان انا هغطيها بستريتش واسيبها في جنب تخمر. وعلى فكرة التخمير هنا كان على مرحلتين، دي اول مرحلة والمرحلة التانية بعد ما شكلناها. وهنا كانت خلاص خمرت. شايفين العجينة؟ هي لا محتاجة نشابة تفرد ولا محتاجة اي حاجة. العجينة كانت طرية جدا. ببدأ بقى ان انا افردها واسويها. والعجوة سهل جدا ان انتي تفرديها. انا جبت صينية وحطيت عليها كيسة وبقيت ابطط العجوة، بقت تتفرد معايا بكل سهولة. انا جايبة العجوة اللي هي بتبقى قوالب كده عند اي سوبر ماركت. حطيت عليها زبدة، انا بحب استخدم الزبدة مع العجوة لان بيبقى فيها نسبة لبن، فبتطريها معايا اكتر وبتتفرد معايا وتتشكل معايا بسهولة. وحطيت عليها معلقتين سمسم كبار، وبدأت اشكل من هنا. انا كنت فردة رفيع عشان يطلع معايا بالشكل ده، لانه طبعا لسه بيخمر. وهبدأ ان انا اعمل شكل تاني زي قراقيش كده. ممكن نعملها منين مستطيل زي اللي بيتباع برضو في الافران، بس انا حبيت انا اعملها شكل القراقيش. وعلى العموم انت ممكن تعملي الشكل اللي انت عايزاه عادي. انا باخد بقى الطرف الاولاني مع الطرف التاني وهدمجهم مع بعض، وبعد كده بططها، بقلبها وبططها، وده كان الشكل. هعمل بقى القراقيش الساده. عايزاها تطلع هشه معاكي، بتفردي العجينه بالشكل ده، وبعد كده تطبقيها تاني وابدأي سويها بقى وقطعي، وهتطلع معاكي احلى قراقيش. بجد العجينه كانت تحفه جدا، وما كانتش محتاجه نشابه للفرد ولا اي حاجه، هي كانت بتتفرد معايا بسهوله. وده شكل تاني للقراقيش، تقدري تعمليها كده برضو وتقطعي على طول.
هنسخن بقى الفرن وهنسوي القراقيش السادة على درجة حرارة 170، انما القراقيش اللي محشية عجوة دي هنسويها على 180. هنا بقى ولادي كانوا عايزينه متزين بالسمسم فشكلت لهم حبة. وعلى فكرة الكيلو طلع كمية حلوة جدا، تقدري تعملي الكمية اللي انت عايزاها، بس دي مقادير كيلو واحد، ودي اخف واحلى حاجة للفطار. ما تنسوش لايك للفيديو.